اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عزدي وأنت نصيري،
بك أحول وبك أصول وبك أقاتل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم أنت عزدي وأنت نصيري بك أحول وبك أصول وبك أقاتل اللهم أنت عزدي وأنت نصيري بك أحول وبك أصول وبك أقاتل اللهم أنت عزدي وأنت نصيري بك أحول وبك أصول وبك أقاتل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم أنت عزدي وأنت نصيري بك أحول وبك أصول وبك أقاتل اللهم أنت عزدي وأنت نصيري بك أحول وبك أصول وبك أقاتل اللهم أنت عزدي وأنت نصيري بك أحول وبك أصول وبك أقاتل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل